هيا ولا يا بنتي ما تخافش ما تخافش من دقيقه بارد سيري لاباس اش عملت لي متخلف ماني نعرفك انت يا ولدي ما عملت لها شيء ايش القرصات فيك شمع مد مد لبس تاع سلم باي برشا القرصات وري وري انت ما عرفتش فاتي انت عابدها ترى وري ترى شمع كنفر يا نوري توا هكا نعطيها لك لاباس ترجع عادي كنور كنور وريشة وريشة انا عندي فكره تو نعمل لك وصفه كركم وفلفل زينه يدهم بهم خشمك تو الحمريه ما عادش تبان كل كيلو ردها لك يم البويه ما تخافش ما دابا سيري ما تخافش انا راضي بيك هكا راه نوري نعيدك من غد حليمه وي حليمه تجي تعاونيني نحط دبشي في لي فاليز لا اوكي ميرسي استنى مش منحبش نعاونك اما وقتش باش تشوفها تفدليكا سامحني في الكلمه الماستر حليمه هذه ما راهيش تفدليكا داكا انا قررت اكهاو مش انت قررت بوك هو اللي قرر على خطر يعرف مصلحتي ما حبيتوش تفهموا يا حليمه بلي حياتي مع اسماعيل غلطه ولا امبوسيبل ننجم نعيش مع واحد ما يدافعش عليا وعلى حبنا با عندك فاليزه واحده اخرى لا وخيتي مكسبي واحده وحشتي بها نصيحه انا نوج عليك وتهوني اسمع نصيحه انا خممت مليح مليح باش نمشي بوك ونغزر له في عينيه ونقول له الشيء اللي يلزمني نقوله له نقول له انا وماتي ماناش مطلقين وانت بامشي هذا باسك على الحيط وي بابا ما تقولي ليش من وراء هذاك اللي ما يتسماش ها حوست عليه برت وما لقيتوش وين هو ماهوش هوني يظهر لي مشى يعمل في دوره بيزاره مقبل شويه قال لي نروح نقابله في عينيه ولازم نقول له الكلمه اللي لازم تتقال نو يبقى اوكي بنا راني نقرع فيه هذاك عنده ما يقول لي هذاك يقول لي بون فوا فوا كون فوا مشي مشي شويه كتشبيك نعم نزرين نتفشخ خشمك ما زال يبا ساليت طول موت شنو ما قلتنيش هاي ترى طلع يا مشكونك كيفاش حبيتني ما نعقلكش على ماشي انت اللي جيت حتى وخذليني في بلهريسة لا لا انا حطيت بلهريسة وحط بلهريسة في الفلاك حل جيش كده جيت هاي زيت ثابت زيت زيت ترى شاية تعرف انا اكبر ممثل في تونس غريبك فاش ما قلتنيش بورتون ماشي مال فاش نشوفك في لا تيليفزيون نورمال نمثل في تونس راه مش في الجزائر انا جامي ما شفتك بورتون حنا في الجي نشوفو لا تيليفزيون تونيزيان لا تيليفزيون الجيريان سورتو نسمع بصح جامي شفتك زيري زيري بلاي مش جابها لك المنجي نتاع مسلسل رمضان تو ما تقوليش هذيك البهلول تعرف فيها اه نوري ما تزقيش عليها شوف دوي لي سام ديسبري جونتي كل كل ما تبعوش تسمع ما سي نوري قايد قايد عندك واحد بلاش اوكي يعمل ربي في الريتور اصبروا اصبروا فهموني واش راكم تهضروا هكا بيناتكم ما انا ونوري تخلفنا انا وياه قلنا زعما شكون شاب بنتي ولا نصيره هو يقول نصيره وانا نقول وانا نقول سي با لامبوسيبل انت اشب واحده يا سيرين صح انا عنده الحق نصيره صح شابه اخر مني بصح الله غالب انا ماما هي اللي تقولي لازم تكوني كيما هي ولك حاجه malgré que tu es simple d'esprit ou كامل بصح يفهم خير منك يا سي نوري نعرف سنين بلاش اوكي
يا لا حبيت نقول لك المره الجايه تحط لي كعبه بسكوت في فمي اعطيني مع قهوه حليب باش نعدي فهمت ولا لا؟ نقول لك حاجه على هذه اللي تعجبني يا سينوري ثلاثه بلاش نشخت عندك يا ذو نشخت عندك تفضل قول ايش تحب نعرف كش قاعده تقول في قلبك نحب نفهم حاجه واحده شنو اللي فيه يخوف سي مرزيق باش انت تبدا هارب وخايف وما تحبش تكلم عجب يا اخي ما كنتش قاعدين تشوفوا فيه عنده قح بسم الله العظيم هو يكحلي ونحس لي الكينونه نتاعي كلها تتزعزع وثاني يبكش بسم الله العظيم كان يقول لي طلق لي بنتي قل الله يبارك حليمه ريتش اسماعيل وين حاضر امي حاضر اخرج حليمة عندي كلمتين نحب اقولهم لولدي هاك الدار وقبرها وانتوما ما يحليلكم تتلموا كان في بيتي طلقها اسماعيل طلقها قبل ما تطلقك هي ها طفلة شابة صغيرة مستقبلها قديمة شو تعمل بيك انطلقتك انطلقتك اليوم ولا غدوة شو امي استعمل بيا شو استعمل بيا استعمل بيا بس حاجات مثلا نشيلها الصبيغة شي يا اي نشيلها الصبيغة امي ايه انا الوحيد اللي نعرف اللول اللي وقتي شعار يا ولدي احمل عقلك اسمع كلامي راك تربح نسمع كلامك امي كم سمعتش كلامك خي كم سمعتش كلامك هاي ما ولدش وزي يعني ما طلقتش مرتي الاولى وما انت ثاني ما حقتنيش عاخدتني منحرف وعلى ابواب حبس الكل منك شنية باش ترمي سميتك عليا توا انا قلت لك ما تعملش شخصيه روحك باهي اتو نشيلو توا وناخذ معاه موقف توت سويت وتو ايه شخصيتي الحقانيه انا هي هم ياخذوا اخرج اخرج عليا خليني نتكى ونرتاح تعبتوني مشاكلكم امي هذاك فاش حليمه بلا وين نقول شبيه المضربه بركت بيا بسم الله مرزاق وقتاش تهدر مع راجل بنتك على بالك بلي الوقت ما كفاش خلاص لازم نروحوا على خطر سنين عندها كونكور دو ميس الجي على بالي واش راهي تبخ في مخك انت حابه تعطيها الوزير نصيره ما خاتكش ايه نمد بنتي الوزير كيما نصيرة ومن بعد نشوف إما لا غسلي فمك من الكونكور ومن الوزير هيجاتك هيجاتك بحبة حمراء في نيفها منفخ كي الكلون سيرين وش درتي في روحك ماشي أنا ماما الله غالب إن إحنا قصتني وش ندير أنا يا طلعي لبيتك ديري ريحة ومن بعد نجي نهضر معك طلعي اهلا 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 بشي مزاق شنو حوالك سي مزاق مرحبا زارتنا البركه توا هكا ليله كامله عندكم هنا وانا ما قال لي حتى حد وش بيه هذا حول هذا انا خالده مرت سي مرزاق اللي راه قدامك اش الخطا الصعيد اش انت شنو الغيبه هذه اسمع كسمك ربي راني هنا راني هنا قدامك ايه غزلني في عينيه اروح انا اروح عندي كلمتين معك اش بيك تلف لهيك كي نهضر معاك اخزر فيا هنا معايا باهي سيدي انا غزرتك هنا الله يبارك خويا هاي تحب تعرف الصحيحة أنا بنتك مش طلقها ولا وفين مكتوب ما بيناتنا وتنجم تهزها معك وكانك على نفقتها خطر أنا ناوي نطلقها طلاق إنشاء توصل له حتى يريدها غادي مرت بابا وين أبوك مش بحذيك حشي بيه نو ماروش بحذايا روحي شوفيه لتحت وفرحي قريب تتهني من مرت بوك نخليها لكم واسعه وعريضه اش تعمل يا اخي مسافره يا اخي باش تفهم انت
بوك ولا نصيرة باش يطلقوا كل شيء وفي توا بديت نفهم فروزان انا وبوك ما عادش نتفاهموا باش نطلق الا نصيرة سي اسماعيل هو اللي ناوي يطلقك نعم انا اللي باش نطلقوا يا لالا عاد انا سمعته بوذني قال ناوي باش يطلقك انشا ويبعث لك الغرامه نتاعك هبا علاش كي يحب هو وقيل دوك نروح نتفاهم معاه نوري له شكون نصيرة اسمعي ما سمعتيش قداش راح يدفع لي نعم شيء شيء يا اخي شفما اش صار هكترا كل شيء وفي وانت شبك عامله في روحك هكا الله غالب انا هكا كي نسمع سيره الطليق هكا يجرى فيا ونولي نحب نجري نتخبى تحت الفرش وسع بالك وسع بالك هذيك هي الدنيا راهو يا شفما هي هي وهزت لي الفليجه نتاعي فوالا سي مزاق هذا قراري النهائي هاني قلت لك فاس فاس بون انا اللي كنت ناوي نصلح ما بيناتكم تهضر معايا هكذا اما انني نطلقك من بنتي والغرامه نعطيها لك تنفعك اذا تخلص بها المحامين نتاعك لا ما تخافش عليا انا عندي محامي شهبر سي شهاب ساسوكي كله يا مداك نورمال يزم لك محامي نينجا ماهر في فن المراوغه والتخفي باش يسلكك من المصايب اللي نصبتها مفضلك مفضلك ما نسمع لكش مش خاطر باش نطلق بنتك تكلمني الكلام هذايا نو مسيو نو انا اللي نطلقك من بنتي وتعرف اني ناوي نزيد نقول لك واحد الكلام بابا ريح خليها عليا انا ما تقوليش باش تهرب اسمعي هذه فازة باش تعملها كنت ناوية انا اللي باش نطلقك زعما تسبقني تحب تطلقني انت ها حبيت تحطم لي مستقبلي لا لا انت حطم لي معنوياتي خير امو نعمل حاجه في حياتي وانا ما نسمحلكش تعمل فيها هكا باكا شو مالنا مستقبل حتى عن روحك نقص الموم طلقه وزيد تدفع الفلوس شنو فلوس كنت نطلقك للضرر وباش نبهدلك في المحكمه تشوف شكون نصاع بركات اتفهموا تطلقوا بالتراضي وخلاص اش قولك بصراحه اطلاق بالتراضي ماسط مش حلو ابا ما لا طلقني ربو خلاني يا حسرة علي راني كنت وزير نلعب في لعبي نعبي في جيابي ما عملت حسابي جين نهار ونطير ويني كيابي وشيفولي داعي وجنين تاسوي طواكا صفر بابو عيش القلب نظيف